مساكم الله بالخير. 17 من رمضان، نسأل الله القبول. هل يمر رمضان من دون أن نسوي كذا مسابقة سريعة؟ مسابقة كذا سريعة، أنا حاط مسابقة، أعوذ بالله من كلمة ثانية، حاط مسابقة عبارة عن زجاج فاضي مع هبيب. أتحدى الجميع يحل لي هذا الشيء اللي بسويه. هو عبارة عن زجاج فاضي، سواء كان زجاج ماي أو مشروب غازي وبيب. أرفع لي هذا الزجاج، أرفع لي هذا الزجاج بالبيب بس، من دون أن تمسك الزجاج أو تربط الزجاج بالبيب وترفع. عندي خلنا نشوف. مسابقة حق الجميع وتحدي حق الكل انه يحل هذا الشيء. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. نبدا بالصغار بعدين نروح للكبار. وصلت عند ربعي هالعيقه. اوه كيف حالكم؟ جميل. ايش اخباركم؟ جميل. جاهزين؟ هي الحارس. ايوه علي بشوت علي. هم اللي بيشوت. انا بشوت. انا مشوت. انا كلكم بتشوتوا؟ ايوه يلا يا عينكم روحوا وانت بتشوت. تعال بتشوت. ايوه روح. التحدي يقول تقدر ترفع هذه الغرشه. شوف هذه الغرشه، لحظه هذه الغرشه لا وهذا البيب. اتحدى الجميع يرفع لي الغرشه بالبيب. هذا البيب داخل. لحظه وهذا البيب داخل، يعني ما تمسك الغرشه ولا تربط البيب في الغرشه، بالبيب ارفع الغرشه. ادي لكم اللي يفوز والله له جائزه. ايش الجائزه؟ انا بخبركم ايش الجائزه. عمي الشيماني والله. قال واحد. كيف ترفع؟ اجلس. خلي انت تشوف عليه. لا تمسك الغرشه. بس انا عرفت. براك انت الحين ما عرفت. لا يلا عاش. لا خلي عادي يكفس البيب عادي، بس الغرشه لا تمسكها. لا تمسك الغرشه. ماسكين الغرشه. ايوه لا تمسك الغرشه. انت الحين تعال شوف. انت كذا مسوي، انت ماسك الغرشه بالبيب. شوف البيب يكون فوق وارفع. انا عارف. ما عرفت؟ دورك. بعدين دورك. عمي خلافني. يلا لا تنسى. انت تقول بتفوز. يلا فوز. يلا حسبونا 10 9 8 7 6 5. غلط. خلي اخر واحد. اختاروا اخر واحد. خلاص. اخر واحد. صبر. يلا اخر واحد. ايوه اوكي. خلي حسبوا له 10 حد عرف؟ والله العظيم انها تستوي. والله تستوي. لحظة شوي. لحظة والله انها تستوي. واني سويتها بارحة وسويتها قبل بارحة وخبرت اكثر من شخص، ما حد عرف. تحدي حق الجميع. انا باخذ لفة اللي حصله بقول له جايزتك علي وامورك طيبة. يلا لا زال مستمر. كنا عند الصغار ما عرفوا، لكن الحين نمشي عند الخبرة. الله يعطيهم الصحة والعافية. فهمتوا المقصد؟ فهمتوا؟ أبا حد منكم الله يعطيكم الصحة والعافية يرفع لي هذه الغرشة البيب. لا هو يمسك الغرشة ولا هو يربط البيب أو يمسك البيب بالغرشة. من أول واحد؟ اللي يقول خروفة بقى هو. لا بيك أول واحد. يلا بسم الله. عم سبت هيك؟ لحظة.
عمي حديد انت الحين رفعت صح؟ انا اقول لك اجابتك ما بقول لك غلط لكن قلت ثاني لا تلمس غرشه. لا لا هذه ايش؟ هذه صبعك هذه صبعك لامس ايش؟ عمي حديد اللي جاب ما بكذي والله صبعك لامس ايش؟ صبعك لامس ايش؟ ما يستوي. ولا ليه؟ هذا البيبي هو يرفع. شوف ايش مسك؟ ايش مسك؟ ولا ما يستوي؟ يستوي والله يستوي. مسك ايش؟ بيب ماسك بيب. ماسك بيب. لكن انت ماسك ايش؟ ماسك بهيش؟ انا ايش قلت؟ انا ايش قلت؟ انا قلت امسك بيب. قلت امسك بيب. هذا البيب ارفع. ما يرفع انكسر هذا. عم خميس صح كلامي؟ فهمتي لا؟ ايش كيف فهم كلام؟ يلا شيل روح. ايش الحين ايش صار؟ عم سيد ايش ماسك؟ ايش ماسك؟ ماسك الغرشه. كذا طاحت. السلام عليكم. لا ماسكين البيب. لا والله ماسكين البيب. ماسكين الغرشه. ماسك الغرشه. ميسي غلط. ما مسكت الغرشه. لا ماسكين الغرشه. البيب اللي كذي سويت. انا قلت لك عم سعيد في البدايه قلت لك لا تمسك باي طريقه. كيف ما يمسك بعد؟ غلط. بيب اللي ينكسر. لحظه شوي. عم خميس لا بنت غلبوه الله يعطيه الصحه والعافيه. ما يعرفوا. ما يسوي. يلا هذه دوك هذه روح. يلا والطبل. ايش اللي؟ نفس حركتك سويت. اسمع يسوي يسوي والله انت حاط صبعك في ايش؟ يسوي. لا والله مسكت والله اسمح لي والله مسكت عم نصيب مسكت شوي كسر بيب لكن عم سعيد ترى يخطه. بتيرة سبحان الله يمكن يستوي. عندنا بتيرة عندنا بس روح الشيب عليك والله الحياة تجارب جرب انت جرب حظك. عمي مبارك الحين بيعرفوه ولا لا؟ بيعرفوه؟ ما يستوي تعال هذه عم سعيد خذها مني والله يستوي. خلي يستوي سوي عندك قدام. هيا سوي يلا. ما مشكلة خلصوا اول شيء خلصوا. والله انك جربت وانا حلفت والله وانا حلفت واني صايم الحين واني صايم الحين انه هو جرب. شيلها يا سبحان زاد البيرة يا اخي ماشي ماسك. خلي قلت لك اني جربت لا قلت لك جربت قلت قريب هذا طاحت خلاص قلت لي جرب لكن جرب بس نفسه لا نفسه طاحت نفسه. صعبة جدا صعبة. كنت اللي اقرب وعم سعيد زاد عندك كنت اللي اقرب والله. اخر محاولة للجميع اخر محاولة. خله بعد كان متماسك البيب صح؟ كان متماسك البيب الحين قاعد تكفس البيب ما نشوف بيب ثاني. طبعا من نصيب خير بغير ان شاء الله. احمد سعيد اخر محاولة. قلت لكم والله وعزيت الله ان ما حد عرف يلا احمد سعيد
تنازلي. قبل والله مشينا. ما عارف اني ماشي مكاننا. 7 4 3 2 1. والله ارتفعت والله ما ارتفعت والله ارتفعت بشكل بسيط. اعطيه بشهاده اعطيه بشهاده. روح سهله بسيطه ترى. خلاص يعني وصلت لاخر مرحله. نقول له نشوف حبايبنا. صديق كيف حالك؟ الحمد لله. زين. شيخ زين. ايوه خليه تحت. ايوه كاش هذا مني. يلا شيل شيل شيل. سوي صعب معلوم ولا ما في معلوم؟ معلوم يا رسول؟ لا ما يجي ما يجي؟ يلا انت سوي. ما يجي يا اخو. ابدا؟ والله سي اخر مرة. هذا ما يجي. كيف يجي يا ذي؟ يمسك. هات شوف هذا. شوف يمسك. ما يجي يا ارباب. بس راحت عليكم للاسف. ما حد جاب الطريقة الصحيحة. الإجابة أو الطريقة الصحيحة كنا مصورين العصر مع اليهال. شوفوا الطريقة وراحت عليكم. شوفوا الإجابة الصحيحة. هدوا. شفت؟ الإجابة صحيحة ولا مش صحيحة؟ كيف الطريقة؟ لحظة كيف الطريقة؟ تحط البيب وتكف بيب صغير وترفع الراحة. تستوي. لكن أقول لك أيوة شفت كيف؟ أيوة ايش رأيك؟